السلام عليكم. الجولة ديالنا في شاطئ سيد البشير انتهت. حنا دابا مكملين الطريق ديالنا باتجاه الناظور، وهنا غادي ندوزو وغادي نكتشفوا شاطئ اخر اللي هو شاطئ قرية اركمان. هاد الشاطئ اللي بعيد على مدينة السعيدية ب 60 كيلومتر وعلى مدينة الناظور ب 27 كيلومتر. فبلا ما نكثروا الهضرة بزاف، غير l'entrée غادي تعطيك الجواب كيفاش غادي يكون هاد الشاطئ. وبرمالو الذهبية كيستضيفنا هاد الشاطئ. النقاء والصفاء ديال هاد الشاطئ كيخليك انك تشهى تضرب احسن عوم. هنا كنلاحظ بان شاطئ قرية اركمان كيتشابه تماما مع شاطئ مارينا السعيدية. ما طولناش بزاف في هاد الشاطئ الجميل باش دغيا بدا كيعمر بالناس، اتجهنا مباشرة لمنطقة اخرى وشاطئ اخر. الشاطئ اللي غادي نمشيو ليه دابا مغاير تماما على كاع الشواطئ اللي شفنا لحد الان، والطريق الوحيدة اللي كاينه واللي غادي ندوزو منها باش نوصلوا لهاد الشاطئ خايبة بزاف ومكرفصه، و7 كيلومتر كاملة غادي نضربوها piste. وهاد الشاطئ اللي غادي نمشيو ليه قليل اللي كيعرف. une fois بان لي هاد ال barrage فكرت غير طريق ما وراء الداخل، و une fois بانت لي هاد ال citerne ديال المقدامي عرفت باللي هاد المنطقة مهجورة ما واصلش ليها الماء. غاديين في هاد الطريق السعيدة وما عارفينهاش فين غادي تسالي، وكما العادة غاديين في يد الله. هاد المكان فكرني غير في شبه جزيرة الداخل. واخيرا بعد 20 دقيقة ديال السير وصلنا لشاطئ المهندس او la plage des coquillages. بلاج جديد عاوتاني غادي نجيو ليه وغادي نتبحروا فيه، المهم غادي تتعرفوا عليه وغادي نغطسوا فيه ونشوفوا المياه ديالو كي دايرة. هذه هي الطريق اللي جينا منها. المهندس شبعان coquillages. شاطئ المهندس سمي بهذا الاسم جاش كان واحد المهندس ساكن هنا وكان معروف، اي واحد كيبغي يجي لهاد البلاصة هادي كينعت ليها بهذاك المهندس اللي ساكن تما. فالشاطئ التسمية ديال المهندس، وعنده سميه اخرى اللي هو plage coquillages. اما حنا فنقدو نسميوه plage d'ingénieur او لا الشاطئ اللي كمل قرايته. وعلى بركة الله ندخلو نشوفو هذا البحر شنو كيخبي ليه. مع l'entrée كيبان لينا اللون ديال البحر مخلوط، ولكن une fois كنغرقو واحد شوية كنهودو القاع ديالو كتبان لينا الرملة صافي، والبحر اللون ديالو كيتبدل كيولي شيبي ماشي تزرق، وهذا اللون ديال البحر نادر بزاف. وكان هذا شاطئ المهندس لقليل ديال الناس اللي كيوصل. وحنا كنغادروا هاد الشاطئ المتميز كتكون الحلقة ديالنا انتهت، على ان نلتقي في الحلقة القادمة ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها مدينة الناظور الشواطئ اللي دايرين فيها. ما تنساوناش بالدعم ديالكم المتواصل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.